السلام عليكم، معكم بودة فيديو جديد. احلى ناس في الدنيا والله العظيم، وحشتوني لما بغيب عنكم فتره. قسما بالله بتوحشوني، بالذات كومنتاتكم الجميله. انا قسما بالله كل كومنت بيجيلي لازم اقراه وارد عليه كمان. مفيش كومنت بيتكتب لي غير لما اقراه وارد عليه، عشان انتوا قسما بالله احلى ناس في الدنيا وشايليني فوق دماغكم. قسما بالله يعني مش عارف اقول لكم ايه، بس انتوا قسما بالله احسن ناس في الدنيا. جايب لكم انا بقى النهارده ايه؟ ترند كله شخير. كل الترند شخير، شخر زي ما انت ما تحب وشخر زي ما انت ما عايز. الترند كله شخير، والترند كله نسوان بتشخر. عم ما ما فيهوش رجاله بتشخر، بس كله ترند بيشخر. ما تنسوش تدعمونا بلايك وسبسكرايب وتفعلوا زر الجرس، وتخشوا تكتبوا لنا كومنتات حلوه كده زيكم، تعملوا لي فول على الانستجرام، وتخشوا تكلموني وارد عليكم، وتتابعوني على التيك توك وعلى الفيسبوك وعلى كل حاجه. خش على الفيديو يلا على طول. ايه انا سامع الحكي في سيرتي كتير، فتعالوا نتعار. انا فتح كلامي ببدأه بشخير، وتعالوا نتصار. انا حيرز الحالي مافيونج كبير على حظك. اولا انت مش حافظه الاغنيه. ثانيا انا اول مره في حياتي اشوف واحد بيلحن الشخره. ما انت يا اما بتسحبي بودره يا اما بتلحني الشخره، ما بتبقاش كده خالص. هي بتتسحب على مره واحده كده. بص بتيجي من سقف مناخيرك، زورك كده، من هنا كده بتيجي كده خبط لازق مره واحده. خش على الفيديو اللي بعده. ايه انا سامع الحكي في سيرتي كتير، فتعالوا نتعار. انا فتح كلامي ببدأه بشخير، وتعالوا نتصار. انا حيرز الحالي مافيونج كبير على حظك جار. مضروب في دماغي والجوب خطير. لا مصدومه يا عيني. هي مش عارفه ان الفيديو فيه شخير. فاول ما جت انا سامع الحكي في سيرتي كتير، انا فاتح كلامي ببدأه بشخير، لقيتها عامله والنبي انا ما حلتش غير 2. والنبي معلش، انتوا كمية البيض اللي فيكو. خش على الفيديو اللي بعده. ايه انا سامع الحكي في سيرتي كتير، فتعالوا نتعار. انا فتح كلامي ببدأه بشخير، وتعالوا نتصار. انا حيرز الحالي مافيونج كبير على حظك جار. مضروب في دماغي والجوب خطير. ايوه انا عارف البت دي شكلها من السيدة. قلت لك انا فاتح كلامي ببدأ بشخير. ايوه بص يا تي، دست على اسنانها كده وسحبتها. انا صدق. بص دي كده واحدة فهمانة. دي فهمانة ان الشخير بيجي كده. هي شكلها من السيدة، من الطلبية عندنا، من اي داية. لكن البت دي مش من الاماكن النضيفة، دي من منطقة شعبية. انا عارف الكلام ده، انا عارف النسوان دي. خش على الفيديو اللي بعده. بس هي جامدة. ايه انا سامع الحكي في سيرتي كتير، فتعالوا نتعار. انا فتح كلامي ببدأه بشخير، وتعالوا نتصار. انا حيرز الحالي مافيونج كبير على حظك جار. مضروب في دماغي والجوب خطير. هي نفسها تبقى سرسجية بس مش عارفة. هي باين عليها ان هي بنت ناس كده وكيوت كده وبتاع، بس هي نفسها تبقى سرسجية. عايزة تبقى سرسجية؟ تعالي اقول لك على حاجة، متخافيش. هوديك الطلبية عندنا هنا. اصغر عيل بيبقى قد كده، حاطط في جنبه مطوة ومعاه في ايده التانية. خش على الفيديو اللي بعده. ايه انا سامع الحكي في سيرتي كتير، فتعالوا نتعار. انا فتح كلامي ببدأه بشخير، وتعالوا نتصار. انا حيرز الحالي مافيونج كبير على حظك جار. مضروب في دماغي والجوب خطير. البت دي بصراحة هي كيوت وعايزة برضه تبقى سرسجية بس مش عارفة. بس هي باين عليها ان هي ايه، قابلة للسرسجة. يعني قابلة، يعني عندها ميول كده، او ان هي تبقى سرسجية. خش اتفرج على فيديوهاتي وانا برقص على الانستجرام، هتعرفي ازاي تبقى سرسجية. خش على الفيديو اللي بعده. ايه انا سامع الحكي في سيرتي كتير، فتعالوا نتعار. انا فتح كلامي ببدأه بشخير، وتعالوا نتصار. انا حيرز الحالي مافيونج كبير على حظك جار. مضروب. عايز بتلي ان انت مسيطر. لا. شفت بشخير دي راح حاطط ايديهم على رقهم كده، تثبت لي ان انت مسيطر. عارف ليه؟ لان انت لو مش مسيطر ما كانتش مقطعه البنطلون من على ركبتها كده وطلعت في الفيديو، او كانت لبست بنطلون ضيق او كده وطلعت في الفيديو. انا مصدق ان انت ايه، راجل متسيطر، قصدي مسيطر على اهل بيتك. خش على الفيديو اللي بعده. ايه انا سامع الحكي في سيرتي كتير، فتعالوا نتعار. انا فتح كلامي ببدأه بشخير، وتعالوا نتصار. انا حيرز الحالي مافيونج كبير على حظك جار. مضروب في دماغي والجوب خطير. هو الفيديو ما فيهوش اي حاجه عامه. الفيديو ما فيهوش اي حاجه، بس اللي خلاني انزله ان انت شبه واحده زميلتي عصاب. انا شفتك، بس فرق بينك وبين زميلتي ان انا زميلتي
يعني ما شاء الله طويلة شوية وجسمها ما شاء الله يعني جسمها حلو اللي هو عريضة. الفرق بينك وبينها هو ده، لكن قسما بالله انت شبهها بالظبط بالظبط. خش على الفيديو اللي بعده. انا سامع الحكي في سيرتي كتير، فتعالوا نتعار، انا فتح كلامي ببدأه بشخير، وتعالوا نتصار، انا حرز الحالي مافيانج كبير، على حظك جار، مضروب في دماغي والجوب خطير، على علي بيكار، قبل وشي وجبت سكارف، انتي نالف وضدي صار. يمكن من احسن الناس اللي عملت على الترند ده، والله من احسن الناس اللي عملت على الترند ده، لان الواد ما شاء الله يعني عليه بيعمل شويه ترانزليشن تموت. الواد عليه شويه ترانزليشنات ده اكبر عليه. الواد ده هو كان من فتره كبيره ترند طاير، اول ما تفتح التيك توك تشوفه هو قدامك. هو مات مش عارف ليه كده، بس الله اكبر عليه الواد ده بيعمل شويه فيديوهات بتموت. خش على الفيديو اللي بعده. انا سامع الحكي في سيرتي كتير، فتعالوا نتعار، انا فتح كلامي ببدأه بشخير، وتعالوا نتصار، انا حرز الحالي اركب عبده. هو ايه ده؟ هو انت شايفاه حمار ولا حصان بتركبيه؟ يعني هو حصان وانت الفارس بتاعه ولا ايه؟ يا جدعان، مالها السيشنات بقت كلها خارة كده ليه؟ ده حتى العيال بتاعت السيشن عشان تطلع ترندات بتخلي البنات تقف في اوضاع مش حلوة، اوضاع مغرية، اوضاع مقرفة جدا، عشان يطلع على حسهم ترند. يا جدعان ورحمة النبي ده الكلام ده كله قرف وغلط. ربنا يستر عليكم. خش على الفيديو اللي بعده. انا سامع الحكي في سيرتي كتير، فتعالوا نتعار، انا فتح كلامي ببدأه بشخير، وتعالوا نتصار، انا حرز الحالي مافيانج كبير، على حظك جار، مضروب في دماغي والجوب خطير. يا عم كمية الخواتم اللي انت لابسها في ايدك دي، انت مش قاعد تتخانق؟ ده انت حتى شاب كيوت كده. في ايه يا عم؟ مش كل الخواتم اللي انت لابسها في ايدك دي. وبص انا جبت الفيديو بتاعه لان هو انا لقيته مكتسح الترند، فقلت هو يعني الترند كله انا جايبه، مش هجيب مكتسح الترند. خش على الفيديو اللي بعده. انا سامع الحكي في سيرتي كتير، فتعالوا نتعار، انا فتح كلامي ببدأه بشخير، وتعالوا نتصار، انا حرز الحالي مافيانج كبير، على حظك جار، مضروب في دماغي والجوب خطير. ايوه عايز توصل لنا ايه؟ ما انا مش فاهم برضو. انا مش فاهم معنى الفيديو بتاعك، انت عايز توصل لنا ايه؟ ما انتوا لو فاهمين فهموني في الكومنتات، يمكن انا اللي عبيط، لكن انا قسما بالله انا مش فاهم انت عايز توصل لنا ايه برضو. ايه اللي انت عايز توصله لنا من الفيديو بتاعك؟ انت برضو بتشخر كده؟ انت بتاع بودرة يالا؟ انت بتاع بودرة يا. خش على الفيديو اللي بعده. انا سامع الحكي في سيرتي كتير، فتعالوا نتعار، انا فتح كلامي ببدأه بشخير، وتعالوا نتصار، انا حرز الحالي مافيانج كبير، على حظك جار، مضروب في دماغي والجوب خطير. بقرة السوشيال ميديا سبحان الله كله حلبة. صف نيتكم، بقول كله حلبة. هي لابسة بقرة وهي بقرة، كله حلبة. نخش على الفيديو اللي بعده. انا سامع الحكي في سيرتي كتير، فتعالوا نتعار، انا فتح كلامي ببدأه بشخير، وتعالوا نتصار، انا حرز الحالي مافيانج كبير، على حظك جار، مضروب في دماغي والجوب خطير. انا شفت البت دي في الطلبية كتير. انت اللي جابك على التيك توك يا بت؟ انت اللي جابك على التيك توك. خش على الفيديو اللي بعده. انا سامع الحكي في سيرتي كتير، فتعالوا نتعار، انا فتح كلامي ببدأه بشخير، وتعالوا نتصار، انا حرز الحالي مافيانج كبير. هو ايه علاقة الترند ده؟ ايه علاقة الشخير بالتمرين؟ وحضرتك عايزة يعني تعرف ان انت عندك عضلات سكس باك ولا ايه؟ ده انت ما طلعتيش بوشك، انت كله الفيديو من اوله لاخره طالع لنا بضهرك. ايه معنى الفيديو بتاعك؟ خش على الفيديو اللي بعده. انا سامع الحكي في سيرتي كتير، فتعالوا نتعار، انا فتح كلامي ببدأه بشخير، وتعالوا نتصار، انا حرز الحالي مافيانج كبير، على حظك جار، مضروب في دماغي والجوب خطير. هو ايه البنطلون اللي حضرتك لابساه ده؟ ايه ده؟ ايه يا جيمي؟ ايه؟ فين بابي؟ فين مامي؟ ازاي اداكي كده المصروف وقالك انزلي هاتي بنطلون خلي الولاد تتفرج عليكي؟ وايه بابي ماله؟ وبكده نكون وصلنا لنهاية الفيديو. اتمنى ان الفيديو عجبكم وانبسطتوا معايا، ودايما خليكم فرحانين كده ورسم البسمة على وشكم.
زي ما انتوا والله العظيم مفرحيني، والله العظيم مفرحيني وحشني جدا والله، احلى ناس في الدنيا. متنسوش بقى تعملوا لايك وسبسكرايب وتفعلوا زر الجرس وتخشوا تتابعونا على الاكونتات بتاعتي، واحلى ناس في الدنيا.